گھر، کاروبار، دکان میں خیر و برکت کے لیے روزانہ فجر کی نماز کے بعد ایک مرتبہ درود اکبر کو اپنے گھر میں سن لیا کریں اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا وسیلہ دے کر دعا مانگا کریں۔ خدا کی بارگاہ میں انشاءاللہ آپ کی دعا قبول ہوگی، ادھر ڈبل کام ہوگا، حضور کے وسیلے سے آپ کو ملے گا اور درود اکبر کی برکت سے آپ لوگوں کو ملتا رہے گا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں آپ کے گھر میں جھماجھم برسنے لگیں گی۔ نیستی کبھی نہیں آئے گی، ختم ہو جائے گی، جادو ٹونا ٹٹکا ختم ہو جائے گا، غریبی ختم ہو جائے گی، پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، مصیبتیں ختم ہو جائیں گی۔ انشاءاللہ آپ کے بگڑے کام بنتے چلے جائیں گے۔ آپ کے دل میں جو بھی جائز تمنا، جائز مراد، جائز نیک دعا جو بھی ہے انشاءاللہ وہ آپ کی پوری ہوتی چلی جائے گی۔ آپ کے گھر میں کبھی بھی رزق و دولت میں کمی نہیں آئے گی۔ آپ لوگ اس عمل کو روزانہ فجر کی نماز کے بعد ایک مرتبہ کر لیا کریں، روزانہ انشاءاللہ ڈیلی کا آپ یہ معمول بنا لیں، انشاءاللہ آپ کے گھر میں کبھی بھی برکت ختم نہیں ہوگی۔ چلیے دوستو، اب آپ کو میں درود اکبر پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ روزانہ اسی کو اپنے گھر میں روزانہ سننا، آپ لوگ روزانہ سنا کریں اور دعا کریں۔ اس سے پہلے ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کریں اور شیئر کر دیں، چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ چلیے سنتے ہیں درود اکبر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ درود اکبر۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیل اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مکی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا قریشی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مدنی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من اخترہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من عظمہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیفۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حضرت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفوۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حجت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا محمد رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب التاج والمعراج، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الحوض الکوثر، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الشفاعہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب النعمہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبوۃ والرسالہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی المدنی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحومی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی العربی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحجازی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی التہامی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الہاشمی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی القرشی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الزکی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الامی۔ اللہم صلی علی محمد سید المرسلین، اللہم صلی علی محمد سید النبیین، اللہم صلی علی محمد سید المؤمنین، اللہم صلی علی محمد سید المتقین، اللہم صلی علی محمد سید الصالحین، اللہم صلی علی محمد سید المصلحین، اللہم صلی علی محمد سید الصادقین، اللہم صلی علی محمد سید المصدقین، اللہم صلی علی محمد سید الصابرین، اللہم صلی علی محمد سید الشاہدین، اللہم صلی علی محمد سید المشہودین، اللہم صلی علی محمد سید المرابقین، اللہم صلی علی محمد سید المنجین، اللہم صلی علی محمد سید المفلحین، اللہم صلی علی محمد سید المجیبین، اللہم صلی علی محمد سید الزاہدین، اللہم صلی علی محمد سید التائبین،
اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الذافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد الطهات المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم
اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعزمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد البازلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحردين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد المرتولين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعزمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأزهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين اللهم صل على محمد سيد المحزونين اللهم صل على محمد سيد المسرورين اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد المتبتلين اللهم صل على محمد سيد الآمنين اللهم صل على محمد سيد المتواضعين اللهم صل على محمد سيد المتفكرين اللهم صل على محمد سيد المبتولين اللهم صل على محمد سيد المبجلين اللهم صل على محمد سيد الممجدين اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين اللهم صل على محمد سيد المتحملين اللهم صل على محمد سيد المتوسمين اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد القاسمين اللهم صل على محمد سيد المسافرين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره
الله الصلاة والسلام عليك يا من عظمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحومي الصلاة والسلام عليك يا نبي العوبي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القوشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابطين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المنصورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الظافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين
اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد الطهات والمطهرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعزمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد البازلين. اللهم صل على محمد سيد الأجودين. اللهم صل على محمد سيد المتعبدين. اللهم صل على محمد سيد المستمعين. اللهم صل على محمد سيد المقوبين. اللهم صل على محمد سيد المحردين. اللهم صل على محمد سيد المفرحين. اللهم صل على محمد سيد المقتربين. اللهم صل على محمد سيد المتقابلين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين. اللهم صل على محمد سيد المرتولين. اللهم صل على محمد سيد الموتلين. اللهم صل على محمد سيد المامولين. اللهم صل على محمد سيد المحققين. اللهم صل على محمد سيد المدققين. اللهم صل على محمد سيد الداعين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد المحسنين.
اللهم صل على محمد سيد الزاكين. اللهم صل على محمد سيد الكاملين. اللهم صل على محمد سيد السابقين. اللهم صل على محمد سيد المسبوقين. اللهم صل على محمد سيد المعصومين. اللهم صل على محمد سيد المحفوظين. اللهم صل على محمد سيد الشافعين. اللهم صل على محمد سيد المشفعين. اللهم صل على محمد سيد المتعزمين. اللهم صل على محمد سيد المؤلفين. اللهم صل على محمد سيد الأزهرين. اللهم صل على محمد سيد المتصدقين. اللهم صل على محمد سيد الموفقين. اللهم صل على محمد سيد العافين. اللهم صل على محمد سيد المحزونين. اللهم صل على محمد سيد المسرورين. اللهم صل على محمد سيد المرسلين. اللهم صل على محمد سيد المتبتلين. اللهم صل على محمد سيد الآمنين. اللهم صل على محمد سيد المتواضعين. اللهم صل على محمد سيد المتفكرين. اللهم صل على محمد سيد المبتولين. اللهم صل على محمد سيد المبجلين. اللهم صل على محمد سيد الممجدين. اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين. اللهم صل على محمد سيد المتحملين. اللهم صل على محمد سيد المتوسمين. اللهم صل على محمد سيد المقيمين. اللهم صل على محمد سيد القاسمين. اللهم صل على محمد سيد المسافرين. اللهم صل على محمد سيد المهاجرين. اللهم صل على محمد سيد المظهرين. اللهم صل على محمد سيد الغافرين. اللهم صل على محمد سيد المبرهنين. اللهم صل على محمد سيد السابحين. اللهم صل على محمد سيد العالمين. اللهم صل على محمد سيد القانتين. اللهم صل على محمد سيد الموفقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد الرادين. اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين. اللهم صل على محمد سيد المتهجدين. اللهم صل على محمد سيد المستغفرين. اللهم صل على محمد سيد المتعففين. اللهم صل على محمد سيد الحاملين. اللهم صل على محمد سيد المتدينين. اللهم صل على محمد سيد المحسنين. اللهم صل على محمد سيد المذنبين. اللهم صل على محمد سيد المودين. اللهم صل على محمد سيد المادحين. اللهم صل على محمد سيد الأرفعين. اللهم صل على محمد سيد المبشرين. اللهم صل على محمد سيد المنذرين. اللهم صل على محمد سيد المتدبرين. اللهم صل على محمد سيد المنشئين. اللهم صل على محمد سيد المخلصين. اللهم صل على محمد سيد الذاكرين. اللهم صل على محمد سيد الخاضعين. اللهم صل على محمد سيد الخاشعين. اللهم صل على محمد سيد الراجين. اللهم صل على محمد سيد المؤملين.
اللهم صل على محمد سيد المتدبرين. اللهم صل على محمد سيد المنشئين. اللهم صل على محمد سيد المؤمنين. اللهم صل على محمد سيد الأورعين. اللهم صل على محمد سيد الخالصين. اللهم صل على محمد سيد المتضرعين. اللهم صل على محمد سيد الأطهرين. اللهم صل على محمد سيد الأكوامين. اللهم صل على محمد سيد الأنجبين. اللهم صل على محمد سيد المكرمين. اللهم صل على محمد سيد الأشجعين.